السلام عليكم، يلا حيوم، كيف الحال؟ من فترة أنا وصاحبي قاعدين نتكلم، فيقول لي إنه والله إحنا خرجنا رحلة صيد ورحنا وواحد معانا ازعجنا وبشخير واكتشفنا إنه يشاخر. أنا قاعد أستمع وأنا في فمي ماء على قوله. قال أعتقد، وأنا بسمع قصته، أعتقد إن كثير من اللي بيسمعوني وبيشوفوني الآن عندهم نفس الاعتقاد، إنه والله في ناس يشاخروا وفي ناس ما يشاخروا، من الله يعني. طبعا مو صحيح، والموضوع له حلول. وللأسف هذا الشيء المسكين، الشخص أو الإنسان أو الإنسانة اللي يكون عنده هذه المشكلة يصير الناس تنمروا عليهم، إنه والله أنت تشاخر وكذا وهذا. لكن الموضوع له حلول، وحلول بسيطة. واللي عنده هذه المشكلة لا يستحي إنه يجي لطبيب الأنف والأذن والحنجرة عشان يقول ليش المشكلة. قلت له ترى الموضوع مو طبيعي. قال شلون مو طبيعي؟ قلت مو طبيعي إن الواحد يشاخر في النوم. قال معقولة، إحنا نحسب في ناس يشاخروا في ناس ما يشاخروا. طبعا الموضوع يا جماعة له أسباب كثيرة، لكن أول خطوة في رأيي إن اللي عنده هذه المشكلة أو يعرف مثلا زوجه وزوجته أخوه أخته عندهم هذه المشكلة، يقنعهم إنهم يروحوا الطبيب، لأنه ما هو طبيعي وله حلول. وما ما هي فقط والله عشان واحد منزعج اللي حوله ينزعجوا، هي نفسه طبيعة النوم حقته ما هي كويسة، ما هي صحية نهائيا. تلاقيه صاحي من النوم وهو مصدع، صاحي من النوم فمه ناشف، تلاقي مثلا إذا كان بيسوق السيارة وقف في إشارة نعس، تلاقيه وهو راجع من الدوام جالس في السيارة ينعس. هذه كلها أعراض إن النوم اللي أنت تنامه في الليل ما هو طبيعي. وغالبا الناس اللي تكون عندهم هذه الأعراض تلاقيهم يشاخروا. الموضوع في الأطفال يكون غالبا بسبب اللوز واللحمية. اللوز واللحمية كبيرة، إذا عنده أحد طفله يشاخر يكون غالبا بسبب اللوز واللحمية. كيف يعرف وكيف تحله؟ روح لطبيب الأنف والأذن والحنجرة، حيكشف ويقول لك. عند الكبار غالبا تكون المشاكل متعلقة بالأنف. طبعا ممكن يكون سقف الحلق نازل، ممكن يكون قاع اللسان متضخم، ولكن اللي احنا نشوفه في الحياة اليومية أغلب الناس تكون عندها مشاكل في الأنف تؤدي للشخير. احنا بنتكلم على شخير فيه شيء اسمه اختناق ليلي، احنا بنتكلم على المشكلة الشائعة الشخير. روح لطبيب الجيوب الأنفية، بيكشف عليك أو عليكي، يسوي منظار بسيط ما ياخذ ولا دقيقة ولا في أي ألم، يشوف إيش المشكلة. ليش نحرص أن نختار الطبيب اللي مختص تخصص دقيق؟ لأنه أقدر أنه يوفر لك الحل الأنسب بطرق سهلة. ممكن تروح عند طبيب غير مختص يقول لك والله تحتاج عملية تحت تخدير عام، وطبيب المتمكن المتمرس اللي مختص تخصص دقيق يسوي لك نفس العملية تحت تخدير موضعي. 10 دقائق تنحل عندك المشكلة اللي تعاني منها أو شريكك أو شريكتك تعاني منها لفترة طويلة. الخطوة الأولى إن نعرف إن هذا الشيء مو طبيعي، نروح لطبيب الجيوب الأنفية المختص ونخليه يشوف إيش المشكلة ويعالجها.